همزة كلا زبر آم. ميم زبر مان. آمن. نون زبر نان. آمن. وقف. آمن. همزة كلا زبر آم. واو يا كلا زبر وان. آوان. وقف. آوان. همزة كلا زبر آن. نون زيرني. آني. يا زبر يا. آنيا. تادو زيرتين. آنية. وقف. آنيا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آن لائن قرآن ٹیچر چینل پر آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں۔ آج کے اس ویڈیو میں ہم انشاءاللہ نورانی قاعدے کا لیسن نمبر 9 پڑھیں گے، تو آپ نے میرے ساتھ اس لیسن کو ریوائز کرنا ہے۔ امید ہے کہ اس ویڈیو کے بعد آپ کو یہ لیسن اچھا سے آ جائے گا، تو سٹارٹ کرتے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ حمزہ کڑا زبر آن، میم زبر من، آما، نون زبر نان، آمن، وقف، آمن۔ حمزة كلا زبر آن، واو يا كلا زبر وان، آوان، وقف، آوان۔ همزة كلا زبر آن، نون زيرني، آني، يا زبر يم، آنية، تادو زيرتين، آنية، وقف، آنية۔ همزة كلا زير إي، لام كلا زبر لام، إيلام، فا زير في، إيلافي، وقف، إيلاف۔ همزة يا زبر أي، نون زبر نم، أين، وقف، أين۔ با زير بي، ها كلا زير جيم، به، وقف، به۔ جيم ألف مد زبر جام، همزة زبر أم، جاء، وقف، جاء۔ جيم ألف مد يا زير جيم، همزة زبر أم، جيء، وقف، جي۔ جيم و پیش جو، عين دو زير عين، جوع، وقف، جوع۔ خا و زبر خو، فا دو زير فين، خوف، وقف، خوف۔ خا يا زبر خيم،
را دو پیش رون خیر وقف خیر. دال کڑا زبر دام واو الٹا پیش وو داوو. دال پیش دو داوود وقف داوود. زال کڑا زبر ذام لام زیر لی ذالی. كاف زبر كان ذلك وقف ذلك. را زبر ران ضاد واو پیش ضو رضو وقف رضو. شين ألف مد زبر شام همزة زبر أن شاء وقف شاء. ميم كلا زبر مان لام زير لي مالي. كاف زير كي مالكي وقف مالك. شين يا زبر شيء همزة دو زير إن شيء وقف شيء. طا زبر طان غين يا كلا زبر غام طغام وقف طغام. طا زبر طان غين واو زبر غو طغوا وقف طغوا. طا يا زبر طي را ألف دو زبر رن طيرا وقف طيرا. عين ألف زبر عام دال دو زير دين عاد وقف عاد. عين زبر عام لام يا كلا زبر لام علان وقف علان. عين يا زبر عين نون دو پیش نون عين وقف عين. فا يا زير في ها زيره فيه وقف فيه. قاف ألف زبر قان لام زبر لام قالا وقف قال. قاف و زبر قو لام دو پیش لون قول وقف قول. كاف ألف زبر كان نون زبر نام كانا وقف كان. كاف يا زبر كي دال ألف دو زبر دن كيدا وقف كيدا. كاف يا زبر كي فا زبر فم كيف وقف كيف. لام و زبر لو حاد زير حن لوح وقف لوح. لام يا زبر لي
سين زبر سان ليسا وقف ليس. ميم ألف زبر ما لام ألف دو زبر لن مالا وقف مالا. نون ألف زبر نان را ألف دو زبر رن نارا وقف نارا. ميم ألف مد زبر ما همزة دو زر إن ماء وقف ماء. واو يا زبر وي لام دو پیش لون ويل وقف ويل. يا واو زبر يو ميم دو زير من يوم وقف يوم. يا زبر يا را زبر را يا رام ها الٹا پیش هو يراه وقف يرى. حاء ألف زبر حام سين زير سين حاسي دال زير دين حاسد وقف حاسد. حاء ألف زبر حام فا زير في حافي ضاد بيزن حافظ وقف حافظ. دال ألف زبر دام فا زير في دافي قاف دو زير قن دافق وقف دافق. شين ألف زبر شام ها زيره شاهي دال دو زير دين شاهد وقف شاهد. عين ألف زبر عام با زير بي عابي دال دو پیش دون عابد وقف عابد. عين ألف مد زبر عان همزة زير إي عائي لام ألف دو زبر لن عائلا وقف عائلا. غين ألف زبر غام سين دير سين غاسي قاف دو زير قين غاسق وقف غاسق. نون ألف زبر نام صاد زير صي ناصي را دو زير ناصير وقف ناصير. غو ألف زبر وام لام زير لي والي دال دو زير دين والد وقف والد. همزة زبر أم عين پیش عو أعو ذال پیش ذو أعوذ وقف أعوذ. همزة زبر أم كاف يا زير كي أكي دال پیش دو أكيد وقف
أكيد. يا زبر يا، خاء ألف زبر خان، يخام. فبيشبو يخاف، وقف يخاف. يا زبر يا، دال كلا زبر دان، يدان. هابشو يداه، وقف يدان. يا بيشيو، قف ألف زبر قام، يقا. لام بيشلو يقال، وقف يقال. تا بيشتو، را كلا زبر غان، توران. با ألف دو زبر بن، ترابا. وقف ترابا. حازر حيب، سين ألف زبر سام، حسام. با ألف دو زبر بن، حسابا. وقف حسابا. سين بيسو، با ألف زبر بان، سبان. تا ألف دو زبر تن، سباتا. وقف سباتا. سين زير سي، را ألف زبر رام، سيران. جيم ألف دو زبر جن، سراجا. وقف سراجا. سين زبر سام، لام كلا زبر لام، سلام. ميم دو بيش من، سلام. وقف سلام. شين زير شي، دال ألف زبر دان، شيدان. دال ألف دو زبر دان، شدادا. وقف شدادا. شين زبر شان، را ألف زبر ران، شران. با ألف دو زبر بن، شرابا. وقف شرابا. صاد زبر صان، واو ألف زبر بان، صوابا. با ألف دو زبر بن، صوابا. وقف صوابا.